السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. في هذا الفيديو هذا غادي ندوي على واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف، وانا كنشوفو باللي اي واحد منا داز منه او لا باقي فيه. يعني كنشوفو باللي رائج بزاف، يعني اي واحد فينا ممكن يكون هو كيديرو او لا الناس عائلته كيبقاو يديروها ليه. وهذا الموضوع هذا اللي هو المقارنه، يعني المقارنة نبقاو نقارنوا راسنا مع الناس. وانا كنشوف هذا الموضوع اللي هو مهم بزاف وزوين وخاصنا نتعلموا منه. فبلا ما نطول عليكم نبداو ان شاء الله. قبل واحد 3 سنين وبالضبط فاش كنت في ال cinquième، في ديك الوقيته، في ديك العطلة اللي كانت، او نقدر نقول لكم ال cinquième كاملة، كانت واحد الحاجة كطرى ليا ديما، واللي هي كنجلس بالليل وكنبدا نقول كنبقى نشوف الناس الاخرين، يعني كنبقى نشوف هذاك شنو عنده. كنت في اي حاجة في حياتي كنبقى نشوف، ما كنشوفش انا راسي، كنبقى نشوف غير الناس الاخرين اش عندهم، كنبقى حاضياهم، سعداتهم كيجيبوا هاد النقط هادو بحال هكا. كنت في اي حاجة كنبقى حاضيه الناس، يعني كنت حاضيه غير داكشي اللي عند الناس، ما كنتش حاضيه داكشي اللي عندي انا. وهادشي هذا اثر لي على نفسيتي، يعني ولات نفسيتي محطمه بزاف، يعني محطمه. وفاش كتكون نفسية محطمه كتلعب لك على المظهر ديالك، كتلعب لك على كلشي، يعني كتولي تباني انك بحال شي وحده مرهقة، يعني شي وحده اللي مريضه. وهادشي هذا كامل بسبب اش؟ بسبب واحد المقارنة اللي هي خاوية واللي هي ما نافعة حتى شي حاجة. حيت كنت انا ديك الوقيته غا حاضيه الناس اشنو عندهم واشنو عندي انا، كنت كندير واحد المقارنة، انت عندك، انا ما عنديش، هذا. يعني انا كانوا عندي حوايج زوينين ولكن ما كنتش حاضياهم، كنت حاضيه غير الناس شنو عندهم. وهذا كان مرض خايب، وهذا الشيء هذا كيلعب على النفسية ديالك. واهم حاجة في الصحة ديالنا هي ان تكون نفسية زوينة. اما حتى الا كنتي مريض مرض خارجي فراه كتمشي تداوى، كتمشي تشري الدواء وهذا. اما الا كنتي مريض في دماغك، دماغك راه هو اهم حاجة فينا كاملين، يعني الدماغ هو اللي كيلعب دور كبير فينا حنا كاملين، فهمتوا؟ يعني شي حاجة اللي مهمة بزاف اننا خاصنا نعالجوها. اللي كيخلينا كنبقاو نقارنوا حياتنا مع حياة الناس الاخرين هو فاش كيطرى لينا شي حاجة او لما كننجحوش في شي حاجة، ولا يعني كنبقاو نقولوا علاش حنا طرى لينا كي بحال هكا، علاش الاخر هو نجح فيها وانا لا، علاش هو طرات لي هكاك وحنا لا. يعني كنبقاو نديرو ديك المقارنة الخاويه. حنا اللي ما كنشوفوش هو انه حتى داك الانسان ممكن هو يكون طاح وناض وطاح وناض حتى صدقات ليه، وحنا ما كنشوفوش داكشي. حنا كنشوفو غير النتائج، كنشوفو غير النتيجة اللي ظاهره لينا. حنا ما كنشوفوش هو واش بكى هو خدام، ما كنشوفوش باللي واش شدو شي اكتئاب هو خدام مسكين. حنا داكشي كامل ما كنشوفوش، حيت هو اصلا من طبيعة الانسان انه كيبين الحوايج الزوينين. يعني بحال دابا في الانستغرام كنشوفوا الناس خارجين مسافرين عايشين حياتهم، حنا ما كنشوفوش ما وراء الكواليس، ما وراء الكاميرا. حنا ما كنشوفوش داكشي انه شحال من مرة مثلا بكى هو كيقات في ديك الحاجة، حنا ما كنشوفوش داكشي كامل. حنا كنشوفوا غير النتيجة، وداكشي اللي كيأثر علينا. حنا كيسحبنا بلي الناس كيوصلوا ليها نيشان. كاينين الناس اللي كيوصلوا دغيا، ولكن كاينه فئة كبيرة اللي كتعذب باش انها توصل لديك الحاجة، كتعذب باش انها توصل وتوري لك واحد الصورة اللي هي زوينة وانها عايشه بها. حنا ما عارفينش بلي داك الانسان شحال طاح وناض توصل لديك الحاجة اللي هو كيوريها لينا. يعني حنا كندير واحد المقارنة اللي هي خاوية. المشكلة ان النتائج ديال المقارنة هو انك كتدخلها في واحد الدوامة ديال ما كتبقاش عندك الثقة في النفس، يعني كتهبطها، كتحطمها، كتولي تلوم في راسك انك علاش هو وانا لا، علاش هو دار وانا لا، علاش هو وصل وانا لا، علاش هي صدقات ليها وانا لا. يعني كتبدا تلوم في راسك، وفاش كتبدا تلوم في راسك كتحطم غير النفسية ديالك. يعني باش انك تنوض وتشوف علاش ما سقاش ليك، ولا تخلي ديك المقارنة مقارنة اللي هي زوينة، انك مزيان تشوف الناس واصلين، حاول تستفد منهم، تاخذ عبر منهم. يعني ممكن انا غلطت في شي حاجة وما سقاش ليا، ممكن نشوف نبدل الطريقة. لا، حنا كنبداو نقولوا لا علاش هو، ونبداو نبكيو ونشكيو، وراه داكشي كامل كنمرضوا غير في راسنا، ما عنده حتى شي نتيجة اللي هي زوينة. غادي تمرض في راسك وانت مرضتي في راسك، ولا انت مرضتي راسك، شنو غيطرى، شنو غيتبدل؟ غتحطمي راسك، غادي تبقاي جالسة في بلاصتك، عمرك غادي تطوري وتوصلي لشي حاجة، غتبقاي جالسة غتوصلي لواحد العمر غتلقاي راسك في كل شيء الامراض، كاع الامراض كاينين فيك. والمشكل سبب تافه. ولا كنلقاو باللي واحد المقارنة كطرى مثلا في العائلات، انك مثلا كتكون انت جايب واحد الحاجة ولا جايب واحد النقطة، ويبداو يقولوا لك وشتي ولد خالك، شتي صاحبك جاب وانت كاع ما جبتي، علاش هذاك جاب. ممكن. كي مثلا يقدروا يكونوا كيديروها الوالدين ولا الخوت ولا العائله، الا كانوا العائلة ولا هذا ممكن يكونوا كيطرا بحال هكا. ولكن اللي خاصكم تفهموا انه داكشي ما تدخلوش دماغكم، عادي. شوفوا، واخا هو ممكن تاثر فيك وتضرك ويبقى فيك الحال، ولكن ما تخليش داكشي ياثر فيك. انت عارف راسك انك مثلا خدمتي وجبتي ديك النقطه، شنو غادي تضارب مع الله؟ لا، ما فيها خير، انت درتي اللي عليك. شوفوا، كاينين بزاف ديال الطرق، كل واحد عنده باب كيفاش كينجح، ماشي كاملين عندنا نفس الطريقة باش غنجحوا. ماشي انك صافي جبتي 17 في الباك انك صافي غادي تولي انت اوعى واحد، ماشي انك جبتي 10 في الباك انك غادي تولي اكفس واحد. لا، كل واحد فينا عنده طريقه، كل واحد فينا عنده طريق، كل واحد فينا عنده واحد الحاجة اللي غيتبعها غينجح فيها. ماشي كاملين غنكونوا مهندسين، ماشي كاملين غنكونوا اطباء، ماشي كاملين غنكونوا نجاره، ماشي كاملين. كل واحد فينا عنده شي حاجة اللي كيعرف ليها، كل واحد فينا عنده طريق اللي غادي يسلكها. يعني الا قدرتوا تبدلوا الفكرة الناس اللي دايرين بكم مزيان، ما بغاوش يبدلوها عادي، ما تسوقوش الهضره، ما تسوقوش. راه يقولوا لك دابا غدا غينساو، هما مساكن حتى الوالدين ولا الخوت ولا هذا، العائلة الصغيرة كيكونوا مساكن باغيين عاد ديك الحرقة كيبداو يقارنوا راسهم، ماشي ما كيحملوكمش، ولكن غير ديك المهم صداع. قلت لكم ماشي انهم ما حاملينكمش كيتقولوا لكم هكاك، بالعكس هما بديك الفقصه وبديك مساكن باغينكم توصلوا هذا، ولكن نتوما داكشي ما تدخلوش دماغكم، حيت كاين اللي كيسمع ديك الهضرة وكتاثر فيه بزاف، كتاثر فيه وكتدخلو في واحد الدوامة اللي هي خايبه، كيولي مكتئب، كيولي حزين، كيولي خايب، فهمتوا؟ داكشي نتوما ما تدخلوش دماغكم. انت عارف طريقك، درتي اللي عليك، ما جبتيش، ما نجحتش ليك ديك القضية، سير قلب ولا سيري قلبي على الطريقة كيفاش غادي تنجح لك. سيري مزيان انك تفشل، راه عادي، كنقولها لكم ونعاودها، راه عادي انك تطيح. راه شكون هذا اللي ما طاحش؟ شكون هذا اللي ما عاودش العام؟ شكون هذا اللي ما عادي؟ داك اي حاجة كطرينا في هذه الحياة هذه والا لسبب. راه فاش كطيح في شي حاجة راه الله بغا غير يجربك، انك يشوفك كطيح وتعاود تنوض وتكافح وهذا. يعني ماشي انك راه واحد الانسان اللي فاشل، بالعكس راه عادي، الانسان ما كتصدقش ليه من الاولى، خاصو غير يبقى مكافح ويقلب على الاغلاط اللي دار ويبحث ويدير، يعني يستافد. اما فاش كنبقاو نقارنوا راسنا مع الناس الاخرين، انا بحال ما كتحمدش الله على داكشي اللي عندك. اي حاجة كطرى لينا والا لسبب، يعني حنا فاش كيطرى لنا شي حاجة بالعكس نتعلموا ونوضوا ونوقفوا وحتى نستافدوا من ديك الحاجة. يعني حنا فاش كنبداو نقارنوا حياتنا مع الناس الاخرين راه بحال ما حمدش الله على داكشي اللي عندك، بحال كتقول الله راه انا كاع ما عجباني العيشة اللي رزقتيني بها، بحال ما حمد حتى حاجة. يعني انت فاش كتبقى تقارن واحد الانسان اشنو عنده ولا هو كي داير، لا صافي. شوفوا، باش انكم تعالجوا المقارنة حاولوا تبقاو تشوفوا الناس اللي قل منكم، يعني اللي كيبقى يقارن حياته زعما الفلوس وهذا يعني مع الناس الاخرين، علاش هما عايشين، علاش هما كيسافروا. حاولوا ما تبقاوش تشوفوا الناس اللي فوق منكم، شوفوا الناس اللي تحت منكم. وبصح هذه راه لعبت دور كبير انا نيت فيا. يعني انا فاش دخلت في هادشي ديال العمل الجمعوي واعمال خيرية وهذا، وشفت الناس كيفاش عايشين، شفت الناس كيفاش كيتعذبوا، شفت ناس عايشين، اش نقول لكم، عرفتي ديك الكراجات الصغار عايشه فيهم عائلة كبيره، اولا الناس مساكن ما لاقيين لا ما ياكلوا لا ما يشربوا. ديك الساعة كتحمد الله وكتقول الحمد لله على النعم اللي رزقني بهم، الحمد لله على الحياة اللي عايشه، الحمد لله انني عندي والديا كيخلصوا الضوء والماء، الحمد لله انني فاش كيجي البرد كنتغطى، الحمد لله انه الشتا ما كتدخلش عليا للدار، الحمد لله حيتاش عندي بزاف ديال النعم لا تعد ولا تحصى. حنا داكشي ما كنردوش ليه البال، لا حنا كنحضو غا شنو لابس، لا شنو عنده، اش من طوموبيل، لا هذا لا هذا، داكشي بايخ، داكشي غتديرو انت، علاش تبقاو تقارنوا الناس؟ ديروا نتوما. اما شوفوا وبصح دخلوا جمعيات، حاولوا تدخلوا جمعيات وحاولوا تشوفوا الناس كيفاش عايشين. سيروا دوزو من حدا دار الايتام، ولا دوزو من حدا دار المسنين، ولا دوزو من حدا غير السبيطارات، ديروا واحد النهار وسير السبيطارات وشوف الناس كيفاش مرض، شوف الناس ما قادرينش يتحركوا حيت فيه شي مرض، وشوف انت اللي ولا انت عندك صحتك وكدردكي بها وما عجبكش الحال، وديما في الشكا والبكا وما عجبك حتى حاجة. هادشي هذا كامل والله الا الله فاش كيشوفو يقدر يحيد لك داكشي اللي عندك، ديك الساعة عاد غادي تقول بصح كانت عندي نعمه وما كنتش غط ليها البال، كانوا عندي عويناتي وكنت كنبقى نبكي، كان عندي وكان عندي وكان عندي. شي واحد مسكين اللي عمي وقول ليه شنو هي الامنية ديالك، يقول لك كون هاك كنشوف. سير عند واحد عرج يقول لك كون كانوا عندي رجليا، كون هذا كون هذا، وهذاك اللي عمي ولا هذاك اللي عرج تلقى تا هو عنده نعم اللي كاع ما غط لهم البال. شوفوا اي واحد فينا فوق هاد الكره الارضية عنده نعم لا تعد ولا تحصى. يعني اي واحد فينا عنده شي حاجه، اخاص الحمد لله على داكشي اللي عندنا باش الله يزيدنا. اما الا شافك الله انت داكشي عندك وما غاتش ليه البال، راه يحيدوا لك واحد النهار، فهمتوا؟ ديك الساعة غتندم عليه. بالعكس، دخلوا شوفوا الناس كيفاش عايشين، شوفوا الناس اللي من والو وصلوا، شوفوا الناس كيفاش خالقين السعادة بوالو. ماشي تقول انا السعادة خاصها تكون عندي الفلوس، لا، انا السعادة خاصها نوصل، السعادة خاصني نسافر. السعادة كتبداها بوالو، السعادة كتخلقها مع راسك، كتحمد الله على داكشي اللي عندك. وكما قلت لكم، عمركم تشوفوا الناس اللي فوق منكم، شوفوا الناس اللي تحت منكم. فاش كتشوف الناس اللي قل منك كتحمد الله على اللي عندك، وكيولي عندك واحد القلب اللي كتحس بالناس، وكتولي اي حاجة عندك في حياتك كتكون غاض ليها البال، وماشي كدوزها مرور الكرام. يعني صحتك خلقك الله بصحتك، يعني شنو هي بالصحة ديالك خلقك الله، راه هذا كنز اصلا كاع ما خاصنا ندويو عليه، هذا كنز بحد ذاته كبير. فين يبانوا الفلوس ولا فين يبانوا، فين يبان يعني انك هي كتقرا، كتمشي للمدرسة ولا كتمشي la fac. كاينين الناس اللي مساكن ما لاقيش كيفاش يمشيو يقراو، عندهم الحروب. يعني نبقاو نشوفوا الامور بهاد النظرة هادي، ما نبقاوش نشوفوها بالنظرة ديال كلشي. نطلع في انستغرام، هادو سافروا، هادو عايشين، وانت عندك حوايج اللي كاع ما راد ليهم البال. نهار يمشيو لك كتندم على النهار اللي زاديتي فيه، لا انت لا انت بجوجكم. يعني خاصنا نشوفوا ديما كما كنقول لكم الحياة خاصنا نشوفوها بنظره مختلفة، نشوفوا الحياة بنظره مختلفة، ما نشوفوهاش بحال كلشي. بصح نقدروا نسمعوا حوايج خايبين، نقدروا الناس يقارنونا بناس، ديما يبقاو يديروا لكم مقارنات، ولكن حنا داكشي كاع ما نتسوقوا ليه. انت عندك دماغك، انت كتفكري ولا انت كتفكري، انت اللي عندك الحق انك تدخلي شنو باغا تدخلي وتخرجي شنو باغا تخرجي. سمعتي الهضرة؟ تعلموا انها ما تسوقر منك والو، شي حاجة ما عجباتكش تعلموا انها ما تخليهاش تعصبك، عادي. تعلموا انك انت عارف راسك، خاصك انت تكون حنين في راسك، خاصك انت ولا انت خاصك تكوني قريبه من راسك، ما تخليش اي حاجة تمرضك. كما قلت لكم ديك المقارنات الخاويه اللي كيداو خاصكم تحيدوهم، تحاولوا تعلموا تحيدوهم. جاتك هاد المقارنة مزيان، المقارنة بعض المرات كتكون زوينة، ولكن ما تكونش سلبية، تكون بطريقة زوينة. مثلا نشوف الناس اللي واصلين في شي حاجة، في شي domaine انا عاجبني، نمشي نستافد منهم. داروا هذا وهذا، نمشي نهز ورقة ونقيد ونشوف نتعلم. هذا كيتعامل زوين مع والديه، حتى انا خاصني نتعامل مزيان مع والديا. نشوفوا الحوايج اللي هي زوينة اللي غادي تنفعنا، ماشي الحوايج اللي غادي تمرضنا وتخلينا بالليل نبقاو نبكيو ونقولوا لا دوك عايشين وحنا كاع ما عايشين. اش هاد الحياة؟ تبقى تقول اش هاد الحياة، تفو اش هاد الحياة حنا عايشين، كون غامتي. كاين الناس اللي باغيين النهار انهم يبقاو عايشين ويبدلوا بزاف ديال الحوايج. الا جينا غير البارح لقاو بزاف ديال الوفيات، وانت عندك فرصة انك اليوم عشتي. شكون بحالك؟ هذاك اللي مات باغي غير بحالك انك ولا انت بحالك، انك يبقى فايق، زعما يبقى حي ويبدل بزاف ديال الحوايج، يصلي، يستغفر الله. صدقوا الصداقة كتبدل الاقدار، انك دير بزاف ديال الحوايج زوينين، ما تبقاوش حاضيين الناس وتمرضوا في راسكم وتمرضوا في صحتكم وكتمرضوا والديكم، داكشي راه لا علاقة. المهم هادشي اللي كان في هذا الفيديو هذا، كنتمنى تكونوا استفدتوا بصح وتحاولوا تفهموا الهضرة اللي كنقول، حاولوا تفهموها مزيان، حاولوا عادي انك تعترف بلي راك كنتي كتقارن راسك مع ناس اخرين، عادي انك كتكون في واحد المشكل، ولكن المشكل هو انك الا بقيتي فيه، هذه هي الخايبة. اما الا كنتي عارف المشكل وبدلتوه فراه مزيان، انك تكون عارف راك فيك واحد ال défaut كديرو وتمشي تبدلو راه مزيان، ماشي تبقى فيه. يعني مزيان انا عارف في واحد المشكل، انا كنبقى نقارن حياتي مع الناس الاخرين، نحاول نبدل هذه القضية هذه، نحاول كما قلت لكم. واهم حاجة حاولوا ديروها هي انكم تدخلوا في جمعيات، دخلوا سيروا شوفوا الناس كيفاش عايشين، وهذا هذه واحد الطريقة زوينة وكتلعب دور كبير انك تشوف الناس اقل منك، والله حيت كتولي راد البال بزاف ديال الحوايج في حياتك، كتولي تراد البال بزاف ديال الحوايج في حياتك. ماشي ما كنقولهاش غير هكاك، حيت من خلال انا اعمال خيرية اللي دزت منهم تبدلت النظرة ديالي للحياة بواحد الشكل اللي هو كبير. وليت اي حاجة في حياتي ما بقيتش كنقرا عليها، بالعكس وليت كنحمد الله وكنشكره انها عندي، الحمد لله والشكر لله انني كنتغطى، انه ولا كانت الشتا كنتغطى. كاينين الناس اللي في الزناقي ما لاقيين باش يتغطاو، كتصب عليهم الشتا كاملة. يعني حنا ما نشوفوش غير اللي عند الناس، مزيان الناس كاينين واصلين نستافدوا منهم، نكونوا بحالهم، نتعلموا منهم، نقصوا من انستغرام الناس واصلين، الناس لابسين، الناس خارجين، نقصوا من داكشي ونخدموا على راسنا، حيت داكشي كيمرض. وكاع الناس اللي كيكونوا باقيين صغار، الا كنتو باقيين صغار ديك 12 13 حتى 18 كاع صح، ما عندهاش حد، ما عندهاش عمر بالضبط، حيت كاين اللي صغير وتبارك الله عقلو كبير، كاين اللي كبير وعقلو صغير. ايوا المهم نحاولوا نستافدوا. المهم هذا ما كان، وكنتمنى تكونوا استفدتوا ولو شويه، وحاولوا تسمعوا هضرتي مزيان وحاولوا تفهموها، وماشي هاد دوزوها مور الكرام. وهذا ما كان، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.